اليوم راح نفتح صندوق من أمازون. طيب، راح نفتح الصناديق هسه عشان نطور الغرفة، وراح نضيف بعض الديكورات الجميلة. تابعني، تمام؟ راح اشرح لكم بعد شوية شنو جبت. عجبتني الطلبية. زين، هسه راح اشرح لكم شنو جبت. اول شيء Bluetooth stick و USB cable، وجبت بعد هذا الشيء حتى يسهلي بتشغيل الإضاءة. هسه راح نجربه شو يشتغل أو لا. اشتغل. الحين راح بنغير هذا بهذا. جبت إضاءة LED وحطيتها تحت التخت، فراح نربط الكابل مع.